دخلت اليوم للديرة، دخلت اليوم للديرة وشفت اللي يغث العين، بيوت طايحات تسن ما شخص سكن فيها، وفيهن دار جدي صاير ان جدارها نصفين، تقفاها الزمن وقفت مثل مقفى براعيها. ذكرت سنينها، ذكرت سنينها وسنين أهلها يومهم حيين، سنين روحت من عمرنا ما عاد نرجيها، سنين روحت ما تسنها إلا يوم أو يومين، على قول المثل يلا تكافي شر تاليها. وقفت قبالها، وقفت قبالها منهار ودموعي على الخدين، أكفكفها على المرار بتمومي وأخبيها. أخذت قبالها ساعة، أخذت قبالها ساعة تقول مقيد الرجلين، عجزت أدخل، عجزت أدخل لها وعجزت لا أعود وأخليها. دخلت اليوم الديرة وشفت اللي يغث العين، بيوت طايحات تن ما شخص سكن فيها، وفيهن دار جدي صاير ان جدارها نصفين، تقفاها الزمن وقفت مثل مقفى براعيها. ذكرت سنينها وسنين أهلها يومهم حيين، سنين روحت من عمرنا ما عاد نرجيها، سنين روحت ما تسنها إلا يومين ويومين، على قول المثل يالله تكافي شر تاليها. وقفت قبالها منهار ودموعي على الخدين، أكفكفها عن المرار بتمومي وأخبيها. أخذت قبالها ساعات تقول مقيد الرجلين، عجزت أدخل لها وعجزت لا أعود وأخليها. دخلت اليوم إلى الديرة وشفت اللي يغث العين، بيوت طايحات تن ما شخص سكن فيها.